تعالى كده بص يا كابتن ما نامش طول الليل هو مش عارف ينام غالي والله العظيم انت سبب عملت لي فجوه امبارح محمود كلمني طبعا وقال لي عايزك تيجي وتيجي تشرفنا وتبقى حاجه كويسه وتساعد اللعيبه وتبقى حاجه كويسه لينا طبعا ما اقدرش اقول لمحمود لا عشان محمود حبيبي يعني صاحبي السلام زيي فلازم اجي له يعني لازم اللعيبه كلها تدعمهم ولازم الاعلام كمان يعني قبل اللعيبه لازم الاعلام يدعمهم ولازم الناس كلها تبقى معاهم ويقف جنبهم والناس كلها تبقى حاجه كويسه زي ما معمول بره بره بتبقى في جمهور وبره في حاجات كتير انا شفت ماتشات حاجه زي كده ناس كتير قوي بتبقى معاهم يعني لا صوره عشان خاطر